اليوم عم تروح على بياع الشاورما، عم تلاقي 50 زلمة واقفين بالدور، والسندويشه ب 1800 ليرة، 1800 ليرة السندويشه. عم تجي تلاقي الطاولات كلها مفروده عربي، حق العربي 2500، ولبن وبيبسي عم يحط 4000 ورقة. طيب 20 طاولة، كل طاولة عليها 3 4 زلم، اللي عم يحط 4000 ورقة هذا طفران؟ مو طفران. عم تلاقي الناس عم تشتري تنكة البنزين ب20,000 قبل ما يغلى، والناس ممنونة، اعطيني ب20,000 بس دخيلك مشان الله اعطيني ب20,000. شعب معبى مصاري بشكل مو طبيعي، العالم عم تكب المصاري بالشوارع كب. بتقول في طفرانين، لا صدق لا صدق. اعمل بسطة بتعمل 10,000 15,000 يوميتك، كل يوم تعمل 10 15,000 يوميتك. طفر بسوريا عمو ما في. قد ما طلع مراسيم والدولة عطت وغلت بنزين، كل ماله الشعب عم يزنقي ما عم يطفر. قبل الأحداث كانت الناس ميتة، هلا كل الناس بالمصايف على اللاذقية روح 25,000 الشاليه كل يوم مو موجودة، مو متوفرة. معناتها وين الشعب الطفران؟ ما في شعب طفران. والله طفرانين ما عم شوف بالشوارع الا الناس. بزمتي عم فوت على البقالية بدي اشتري غرضين ب2000 ورقة، عم الاقي السيارات اللي واقفة عم تشتري غراض ب48,000 25,000، ولا عم يسألوه بقد ايه الكيلو، قد ايه الكيلو ما عم يسألوه بقد ايه. بزمتي بروح عند اللحام واجه مخفر شرطة المزة، بقعد عنده بتلاقي فات واحد زكاتك 3 كيلو لحمة شقف كباب ساوي لي اياهم. بعد شوي فات واحد كيليين، فات واحد بعد منها كيلو، بعد منها صفيحة. بتلاقي اللحام جايب خروف، خروف ونص للعصر منفق وماشي ماشي. وين؟ باللي خلاص نفقنا. يعني عم تلاقي الناس ما عم تاخذ بالوقية، بالكيلو وبالكيليين وبالثلاثة. والله المنحة عم تجي لكل العالم وعم يزنقلوا، ومو بحاجة العالم للمنحة. والله في عالم كتير مو بحاجة للمنحة، عم تجيهم بهنكة بهنكة وصرف. روح امشي بالشوارع اتفرج العالم على بياعين صفيحة، على بياعين شاورما، على بياعين الدنيا، لك شيء مو طبيعي. وعم يشتروا بالالافات مو بالميات، والله بالالافات عم تشتري العالم. يعني انا ما عم اشعر في شعب طفران، كله زنقيل وكله صرف وبهنكة.